هذه معرفة هذه. السلام عليكم خوتي، اليوم رانا مع الشيف علي. وين رانا؟ L'aquarium. L'aquarium. رانا في الكوزينة تاعو، راه عرضنا. قال لي نتحداك، قلت له انا فاني شيف، ما ديرش عليها، قادر نكون انا الشيف اللي نديها له لهنا. شاي راه نتحداك، والخاسر شي يدير؟ خسر معايا. هيا كي نبداو. جماعة، هذو المكونات تاعي باينة باللي ما فيهاش. اش عندنا؟ فرماج، هذه crème fraîche، المكونات ماهيش حافظها. هذا fromage cheddar، بيض، اللحم الطازج، مكونات سهلة، وكمون ورا انا ندير الكمون، هذا عمرها ب les épices. روحوا للمكونات تاع اللي المكونات تاعنا. ابغى يربح بس. معدنوس، شوية ثوم، حمص وبصل و les épices باينين. دروك ونشوف شكون اللي يخرج طياب وشباب. نكوبي لي خاوتي. جماعة، نبداو viande hachée. هذا poulet haché ولا مخلط؟ انت درت لك poulet وانا درت viande hachée. خاوتي، شفت لي ماشي مليحة، هذا هاك نعاودو كاع من الاول. المهم انا تبان لي كيف ندير. نحطوا هذا الاول. خاوتي، انا انسان ما يبغيش les épices، ما عند ربي الله غالب. ثوم وكاع اكره حاجة عندي هي الثوم. الملح خاوتي نديرو 15 مغرف، دروك نخلطوهم مليح. شوية راس الحانوت، مغرف صغيرة حرور ومغرف توابل مثوم. غسيل الماعين راه في اللعب. نلمو حبه بيض بيت من النار. باه ما تقولش بلي انا راني ما عنديش البيض، خويا عندي البيض. خاوتي، انا لا ما عندهمش لا قشبر لا والو. دروك نديروهم بولات صغار، كل واحد كيف يبغي يدير البوله تاعو. اخويا، انا نديرها رمية جله، ماشي بوله صغيرة هذه. ماشي حدا كبير. خاوتي، خاطر هي كلها هي واحد يحس بلي كذا انت هذه كيما تعطيني ذوق برك. الاولى دائما تجي كبيرة، الاولى هي العاشرة وكاع بعد وليت صغير، يعني غير ندور ومازال ما بغاوش يتسقموا عليه. حافظ لها كود هذا، حاط الكتف. جماعه، راكم ديروا بصل direct. احنا نديرو البصل يتقلى، نخلو البصل. راني بايش هذا. يتقلى البصل، شوية ثوم معاه، شوية حرور، مغرف صغيرة تاع راس الحانوت، مغرف ولا زوج صغار تاع ملح، شوية حمص. الطبق تاعي لا يبشر بالخير. كمون وبصل. كمون وبصل خويا. خاوتي، انا نكره الثوم بصح ندير غير شوية. قويته. قوي البنه، يقول لك البنه. كاين اللي يدير الثوم باللحم وكاين اللي يدير اللحم بالثوم. بس كاين الحمص، نديرو الحمص خويا. تقول ما هو شيف ولا شيف وراك، غير الحمص وحده يشبه هنا. مثلي شوية ماء. درت les boules direct انا. نديرو شوية معدنوس. هذه حب روشي، هذا ماشي les boules. راك غاير مني ياه. خاوتي، ها الطبق كي داير، مسوم تاعي انا d'origine، بلوها اليك الاخرى مرسيدس، ما تعرف باللي qualité راهي هنا المانيا. هاهم les boules تاعي، شغل البنه راهي تبان منها. اسمع غير اللغوه كي دايرة هذه. انت صايم وتسمع كيما على بالك باللي ما فيهاش. جماعة، بعد ما خليناهم 24 ساعة، هذه شحال 4 ساعات، يقول لك العبرة في الخواتيم، ما يهمكش كاع المظاهر. خاوتي، دروك تبعوا معنا ال sauce blanche. Bon، نقطعوا الفرماج، نديرو من لنا في ال côté هذا، مش خاطرين. عندك الاخرى نحقتها، دوك هذه direct وين نحطوها؟ يا درا البنه ولا ما يدراش. دروك نغطوها وخلوها لمدة 6 أشهر أو 6 دقائق. bouchon وراك. يا درا جماعة، يا درا الطبق السحري هذا، كلام ثوم تاع الاخر لا والو والو. شو الفرماج يقطر وحده، شو ماشي تاكل صباعتك معاه، تاكل يدك كاع معاه. وبهذا انيسيتي سيدتي نترك الراي للجمهور. واخيرا كملنا les plats تاعنا. شيالة تاع راهي يطلق الدخان وتاي ما فيش دخان كاع. الحكام وراك. شكون اللي قال؟ بصح ما معرفة وكاع هو اللوز منين. Bon جماعة، نروح مرحلة التذوق الصراحة. هيا بدأ. بسم الله. زيد فوق la sauce. مادام طول شوية باين بلي انا شاف. زيد ذوق، على بالي بلي عجبتك، زيد. هذه معرفة هذه. تسمى نغسل معايا انا نروح. زيدوا جيبوا لنا واحد اخر. هذا تاعي وهذا تاعي، لو كان نجي منا بالك بالك هذه الجهة نربح فيها. روح من هذا. راه يتعشى ماشي يذوق. وين نديرو ساندويتش؟ وين المليح؟ هذا. سما انا خسرت. هذا. والله ما تعرفوا تذوقوا كاع. صاي انا سيري. هي بصح normalement انا ربحت parce que كي اللي جاو موراها كاع قالوا بلي بنينه، شو شحال هادو كاع خسرتهم انا.